بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اخوتي الحضور، اخواتي الحاضرات، ونشكر قدومكم لهالمبادرة الطيبة اللي صارت باسم سبايكر 1700 شهيد. بس هو بصراحة العراق مو بس 1700 شهيد نطى، العراق جيلي وجيل هالطيبين كلهم نطى ونطى ونطى، وجيلنا ما شاف غير بس انه ينطي العراق. واسمحوا لي اني اتكلم باللغة العراقية، اسمحوا لي اتكلم باللغة العامية حتى اوصل عزائي لامي والخالتي والخطيبة الشهيد والاخو الشهيد، وان شاء الله يا رب يتوصل هالعمل بالقبول. اذا اجينا فكرنا بموضوع سبايكر 1700 شهيد، 1700 شهيد هذول مو منظمين، هذول شباب، الشباب اللي دا تشوفوهم واقفين هنا الله يحفظهم ان شاء الله. ذول الشباب اللي راحوا بسبايكر طلاب كادحين، زوج راح يتزوج بعد حوالي يوم يومين ثلاثة، ابن وحيد لوالدته، اخ يعيل اخوته. ذول شهداء سبايكر ما كانوا ضباط ولا كانوا ناس الهم صيت ولا اصحاب برلمان ولا اصحاب كراسي، كلهم كانوا من عندنا وبينا. ما ادري البارحة اذا شفتوا اللقاء ويا احدى الثكالى اللي قالت، قلت له وليدي انا ما عندي غيرك، ما عندي غيرك، وين دا تروح؟ بس انت واثنين بنات. قالها يما اذا اني ما اروح من يوقف للعراق؟ هذول سبايكر، وراها الضلوعيه، وراها الصخير، وراها السكر، وراها الصقلاويه. ترى ما وقفت، ما وقفت بس عند سبايكر، لا، باستمرار الحمد لله الشعب العراقي ينطي وينطي وينطي. البارحة اخ سوداني احد اصدقائي قال لي انت سولفت لي على الحسين، وسولفت لي على عناء الحسين، وسولفت لي على السبي، وسولفت لي شلون قصوا الروس، وقلت لي شلون حطوا الروس على الرماح، وقلت لي شلون الناس قاموا يفوتون بالروس ويصفقوا لهم. قال لي ما كنت اصدقك والله. قلت هذا خطيه واحد قلبه كلش ويا الحسين ويريد ينقل لي صوره عن الحسين وعن شهادة الحسين حتى اني اتاثر بالحسين. قال لي بس والله لما شفت العراق وشفت موضوع جرذان داعش، ما اسميهم تنظيم لانه مو تنظيم، ذول ناس همج، جرذان داعش شلون قطعوا الروس وشلون اكلوا اكباد وشلون قصوا بطن حبلى وطلعوا جنينها وقالوا هذا جنين رافضي. قال من شفت الفيديوهات صدقت انه الحسين رفعوا راسه على رماح، وصدقت شلون الخيل داس على صدر الحسين. هذا هو الحسين، دا يذكركم الحسين ترى اني هيك صار بيه وهيك صار باهلي. اريدكم توقفون وقفه حلوة، مو وقفه شكرا لجيتكم، الف شكر لجيتكم. شوفوا اليمن، شوفوا اليمن شلون البارحة رافعين راسهم وواقفين بكل حيل صدر ويقول لك لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. اليوم اليمن، اليوم اليمن بصلاة الجمعة، بصلاة الجمعة الكل قال لبيك يا حسين وبدون خوف. هاي يمن. اما احنا اهل الحسين، اوقفوا وقفة، اوقفوا وقفة انصار الحسين حتى نتسمى باسم الحسين، حتى نقول سوينا شيء للحسين. ترى والله العظيم اللي راحوا لسبايكر ما راحوا على مود يدافعون عن شيء مدفوع لهم او شيء هم مدفوعين حتى يسووا، لا لا لا، كل واحد راح حتى يحمي هاي قطعة القاع اللي هو واقف عليها. دا يسمع بالاخبار ويشوف منا ويشوف منا، يشوف داعش يريد يسوي دولة لا اسلامية، ويريد يشوف حقوقه كلها تروح، ويريد يشوف النساء كلها بالنقاب، ويشوف اللي ما يصلي ما ادري شو يسوي له، واللي ما يروح للصلاة ما ادري شو يسوي له. عمي اريد ادافع عني، عن عرضي، عن وطني، عن اولادي، ما اريدهم يطلعون ويشوفون هالخنازير حشاكم يحكموني ودا يحكمون اولادي. وقفوا وقفه رجل واحد، رجل واحد، نوقف وقفه رجل واحد ونقول لاهلنا اللي بالعراق الله يصبركم على ما بلاكم ان شاء الله. ما نقول احنا الحمد لله هنا خلصانين، احنا ما خلصانين، لا والله. خل تسمع الكاميرات، خل تسمع الفضائيات، والله والله والله، واني احلف عنكم، احلف بلسانكم انه يمكن احنا متاذين اكثر منهم، والله متاذين اكثر منهم، لانه احنا مو وياهم، لان احنا مو ايدنا بيدهم، لان ما نذوق اللي هم دا يذوقوه. اخواني احنا عراقيين، والوطن العربي الحمد لله والشكر ما حد داير بال بينا. ما طول احنا روافض معناته احنا حالنا حال ذول اللي يحطوهم على صفحة. فاحنا اخواني يعني ما ادري، هسه فرحنا بالتحالف الامريكي اللي نزل على سوريا واللي نزل على العراق. منو التحالف الامريكي؟ منو التحالف الامريكي؟ امريكا، سعودية، قطر، الاردن، الامارات والبحرين والكويت. من هم ذولا؟ ذولا مؤسسين داعش، ذولا هم اللي يمدون داعش بسلاحهم. البارحة فجروا نفط سوريا، واليوم ضربوا نيران بالخطأ على ثكنة عسكرية عراقية، حسبالهم ذولا لا عراقيين، حسبالهم ذولا خوارج. هاي حالنا. خلونا نوقف وقفة رجل واحد ونذكرهم ولو بكلام ولو بوقفات. خلي هاي الوقفة تتكرر. ترى 1700 مجرد إشارة لما يدا يصير بينا. هذه أخذناها حجة حتى نتجمع هنا، حتى نوقف هنا، بس هي أكثر من 1700. هي أخويا وأخوك وابنك وابني. سامحوني أطلت عليكم، بس حبيت أوصلكم هالكلمتين بلغتنا. صلوا على محمد وآل محمد.